مثل هذا مثل عربي، كل تأخيره فيها خيره، ولأنه مثل عربي خلى العرب آخر الأمم. كل تأخيره فيها خيره، كل تأخيره لين تأخرنا مرة واحدة. والحقيقة ما كل تأخيره فيها خيره، غلط المثل هذا. كل ما قلت واحد قال لك كل تأخيره فيها خيره، ما هو صحيح. أكثر التأخيرات ما فيها خيره. غلطان من قال خيره كل تأخيره. ما يستوي في السبق ريض وعجلاني. الحق ما كل تأخيره بها خيره، كم فرصة ضايعة من عمر الإنسان. طرايد الصيد ما تهدى على سيره، تبغى لها رامي ما هو بمتواني، رام سريع بتصويبه وتذخيره، إن فاتها السهم الأول صابها الثاني. الوقت ما ينتظر من عاش في حيرة، والدرب ما ينمشي من غير برهاني. كل المصابيح تطفي في مشاويره، ما يجلي الظلمة إلا نور الإيماني. بيامنا من وصوف الخيل تصويره، تقبل وتقفي عمر العبد ميداني، تقبل مغيره عليه وتقفي مغيره، حتى يغادر من الميدان وحداني. يا نايم الليل حلمك ويش تفسيره؟ القلب في غفلته والطرف نعساني، ما يقطع الدرب من ديره إلى ديره إلا غلام سرى والصبح ما باني. إن شفت نبت الربيع تفوح زاهيره، احذر تباطأ تقول أمداه ومداني، اللي تباطيت في غفله وتفكيره ما تنتبه لين ولي كل شيء فاني. اغنم ربيعك اللي عجت نواويره، واقطف ثمارك ما دام العود رياني. فرصتك ما غيرها والعمر ما غيره، قبلك ربيعي تباطيت وتعداني. سلامتك.